ورحمة الله تعالى وبركاته. الأسئلة اللي حطيتوها لي راح نجاوبها لكم. تقولوا لي وين كاين واحد الأخت سألتني في الفيسبوك وفي التيك توك وفي اليوتيوب، قال لك كيفاش نزيتوا الماشينة، وراهم الثقب اللي نزيتوا به الماشينة في الماشينة السوداء ولا في ال portative. راح نوريكم أخواتي. ها وين ها هو الزيت هذا وها هما الثقوب. راح نزومي لكم باش تشوفوني مليح، صبروا. ها هما وين الثقوب، هادي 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 عندنا هنا كتشوفوا فيها، هادي راني كاع كبرت لكم كتشوف فيها. هادي عندنا، هادي اللي حداها هاي عندنا، نديرو هنا هنا عند الخيط، ها وليك هنا تاني هنايا ديري هنا. خاصني نعاود ولا خاطر ال zoom راه بزاف نقص هنايا، فهمتوا؟ هادو كامل تزيديها وتشخشخيها مليح مليح. هنايا كما كنتو تشوفوا هذا القط تاعي يقول لكم السلام. ها هو تحلي هنايا تاني تفرغي مليح. هنا عندنا في ال portative، ال portative تقولوا لي وين؟ هنايا ها هي وينه، هنا شخشخي هنا هنا هنا، يعني كاع وين عطاك عطاتك يدك مديها. الا قدرتي تفتحي هذه فتحيها وتزيتيها. الاخت الاخرى اللي سالتني كيفاش نعاودوا، واش هي البياسه ولا البلاصة اللي يعني نرجعوا فيها، نرجعوا الخياطة يعني النفده ال point d'arrêt، يعني هذه هي. كي نطلع هنايا نعود للخلف، وكي نهبط هنا نعود للامام، كي نهبط هنا كامل وهنا في الوسط الخياطة. كاين اخوات يقول لك الارقام، كاين اللي عندهم هنا ارقام وكاين اللي ما عندهاش، اللي تحسبي او وحدك هنا تعرفي تكوني تجربي وتشوفي واش من غرزه تقدري تبعيها، صغيرة ولا كبيرة ولا، وهكذا تبعي للخلف. هذه هما الاسئلة راني جاوبتكم. كما قلت لكم اي سؤال تحطوه لي نجاوبكم مباشرة. كاين هنايا اللي عندهم هنايا تاني رقم الغرزه، كل واحد وكيفاش، كاين اللي هنا كاين اللي هنا، كل وحده كيفاش. انت تتعلمي الماشينه تاعك وتعودي تفهمي لها مليح. نزيدو ندورو هنايا، هذا هو اللي كنت نقول لكم عليه، هذا فيه هذا ال vis كتشوفوا، راكم ندورها لكم وتشوفوا. هاوليك هذا ال vis، هذا لازم يكون مزير هنا. هذه كي تكون مرخوفه الماشينه تاعك تولي تدور غير وحدها، واذا كانت هنا هذا لازم دائما يكون مزير، مزيري هذا ال vis، فهمتوني؟ هذه هي الاسئلة كامل اللي حطيتوها لي، راني جاوبتكم عليها. واش نقول لكم؟ مع السلامة.